الفن بتاع بون شواي حاليا المنشف كان فاليت أنا كي جام طبعا بنصال أولا بنقدم الظروف بتاعي أو الظروف اللي بتحكم في المنطقة فاليت بالنسبة للفيضانات الخرب المحصولات في البلد. فأولا بنصها اللي أول بنقدم من الحكومة بتاعت ولاية شمال بحر غزال الفتية القيادة الحكم تبع كان يور ينوم الصوبات الوحدة الأولى الجنوبية المقاطع الفيضانات على جهتين في المطار التغيير جدا وفي الفيضة طالب من البحر خرب المحاصيل كله ذرة سمسم الفول والمحاصيل الأخرى خرب كله. المنطقة حاليا قاعدين كالصحراء ما في اللاكن. ثم أيضا البنصال المنظمات المبدأ المنظمات المشترك مع الشعب والمنظمات الذين البساط الشعب بالحاجات بجسات بدأ. ده بان جامبرغو كياتون تنمي فاليت طبعا لواي الشركة دي روتي وافير يميت لا تمين كيل وانده حاليا فانجال فاليت لم يزتاو كجيبيوج لم يزرع في داخل جنوب السودان ولم يزرع الخارج السودان إلى أمريكا سوريا كندا كينيا يوغندا والدول الأخرى ويوم يباي وياتون فندون الشريعة رميار شياندون يوم بعلوي بافندون رميار ويلكون يويلندك يبغى لقاك دون فينت مريو باي نادا كبو باي كبي بان كون يويلندا رميار كبامت فندون شريعة والفناكيم كنا يوغكن ورميت كان كاب وادي يادا باشريا كنا كون ريال بين أيانين كنا أيام ميت كجلانين كجلاين كارير ذات فين كوي ميباي ومج يلتد ولا الأخرى كجلاو ميباي وثق أنا أربعة دوك باوشين مات كمار دوبوت كمار دومين ديريان جي فندون يوك باوشين مات تون باو بابدون bagdam فونيال بميت كجين نعم كتير كجين نعم مودي كجين نعم راديل برضو كجين نعم ada عندما يوتي لود بينتان يجان الطب dua kalau elu rangka nenu nak cakap kalau perak kalian baca dia ada oh dah cuci kena ni ada gua mipaliet bawa cermat umat gua fuk umat gua cin bagdang pandun berdu bawa mana zamar ke koin kaj bawa koin waku mada aku bawa mat pun ya bawa koin ke ya aku bilang Sultan di Buon Chuai Paliet yang ke Aweil South County ana jam Buon Chuai Paliet in Syria Dengnial, Babur Fin, Syiraj Bashiraj, Nyoma Syiraj, Mubah Syiraj, Kawula Kaj Fir, Bena Syiraj Ben, Ashiding, Syiraj Abu. Fa baik Syria asasan, ayen kaya Jakakul, Cinta Cedong, Kong Derben, Cinta Cedong, Buon Chuai Ben, Cinta Cedong, Alien, Udah Cuit. Ukoj kok aiko gig ni mentin kaya bur kaka agisol penfaliet asadan tiyak بالفعل الشيء فليرد لمساوي تداويل او لمساوي تاجر السودان لكن بنتكلم عن جام كيف بنشال فليرد انت جام منتن صادنا الاكل الشيء الاولى الادويه لانه المرض خطير يتسبب بالخطر الامطار والفيضان القاله من البحر سبب الامراض كثير وبو ملاريا اتصالات والامراض الاخرى لو ممكن المنظمات تصدق ويفهم ممكن يساعد المنطقه الجنوبيه للمقاطعه. طبعا الحكومه طبعا عنده محلات المعروف الخرب بالفيضان كما قاعدين نتكلم الامطار والفيضان الجاد في البحر خرب البلد بالحاجات زي ده. فالحكومه الوحيده الوطنيه
على رأس رئيسنا سلفا كير ما يهدي من الشعب dari جنوب السودان الشعب العظيم ورئيسنا العظيم بالنسبة لنا ينوم هياول بين هو بتاعه أول حكومة كاكول ينوم يحول للمجهودات بتاعتهم يصار البلد بتاعه للشعب للحاجات بصالو للأكل